السلام عليكم خوتي المشاهدين، مرحبا بكم عندي في قناة حمودة تيفي. اليوم خوتي، اليوم اش غنقول لكم، يوم 27 في شهر 8 2024، الله يسخر الجميع. جينا سوق السبيطار ملي جبنا هاد العرض ها هو، الله يسخر الجميع. طيب غندخلوا راسك يا هشام، نجيب الاخر انا. يلا سير رد البال معايا. ما تنساوش الاشتراك، تفرجوا في هذا الفيديو، ديروا اشتراك كاملين. تبارك الله عليكم. باقي عطيت هذا العرض هذا، تكل على الله سي عطيت. شحال فيه ميزان عطيت؟ شحال يدير؟ 48. ها؟ 48 ديال اللحم. اللحم شحال داير دابا؟ داير 2800 2200. فين اخويا عادل؟ ديال سي عادل هاني، الله يصلح اخوك. ها؟ الله يصلح. الله يصلح. حل ابراهيم، حل صاحبك، حل الله يحفظك اسي ابراهيم. وسيدي ابراهيم، واش بغيتي نعايرك دابا ولا ساعة عاد تجي؟ سير تبيع وتشري، الله يسخر. سير تسالي خوتي، جبنا هذا تا هو، ها هو شوفوا معنا الكحل، الله يسخر الجميع. هذوك الاثمنه بشحال بعناهم. عطاونا فيهم 5 مليون دابا. خير تبارك الله. بلاتي يا وي.